ألم يروا، بيقول لهم بقى ايه؟ ألم يروا إلى الطير. الطير الألف واللام دي جنس، يعني الطير هنا مش مفرد طائر، لا مفرد طائر وطائرة، زي الإنسان مش مفرد إنسان لا، جنس الإنسان، جنس الطيور، ذكر أو إيه أو أنثى. هو في الأصل ذكورة، ولكن هنا بيضرب بيه الطائر والإيه، الذكر والإيه والأنثى. فبيقول لك أنت مش شايف الطيور؟ مش شايف الطيور؟ الطيور دي بتعمل إيه؟ ألم يروا إلى الطير مسخرات مذللات في جو السماء. لا ده احنا كده بقى علينا في جو السماء. اصل الارض ليها جو والسماء ليها جو. يعني لو قال لك في جو الارض، يبقى الطيور الصغنطوطه دي اللي ايه اللي بتطير، يعني انت شايفها كده، الحمام والعصافير، ده اسمه جو الايه. لما يقول لك بقى في جو السماء، لا تصدق جو السماء الا على الطياره اللي انت بتشوفها طايره دي. الطياره دي صيغه مبالغه من طائره، مش اسمها الطياره، صيغه مبالغه من ايه؟ من الطائره. يعني ساعات نقول عليها الطائره وساعات نقول عليها ايه؟ الطياره. لما قال بقى في جو السماء، يبقى احنا علينا دلوقتي جو السماء ده ايه يا اخويا اللي هيطير في جو السماء؟ هي الطياره والصقر. الصقر بيطير عالي برضه. هم دول الاثنين اللي بيطيروا عالي. بعد كده ما فيش، كل اللي ايه بيبقوا في جو الايه، يعلوا شويه كده وخلاص. فالطياره، وبعدين يقول لك ايه هنا بقى؟ ما يمسكهن الا الله. شفت التحقيق؟ ما يمسكهن الا ايه؟ مين اللي ماسك الطياره ديت؟ ومين اللي ماسك الطائر ده؟ ويجي بقى يعذر بقى مين؟ الجماعه اهل الاسباب والحجاب، يقول لهم ايه؟ ولا طائر يطير بجناحيه. يبقى قال لهم ايه؟ قال لهم انتوا بتشوفوا ان الطيور بتطير بالايه؟ بالجناحات. ماشي، انا عاذركم، بيطيروا بالجناحات. هنا بقى التحقيق، قال انا اللي بمسكهم مش الجناحات، انا اللي بطيرهم مش الجناحات. ما يمسكهن الا ايه؟ الجناحات. الا الله. مين اللي ادى للطيور دي الجناحات؟ الله. تقعد بقى كده تشوف ربنا بقى بيطير الطيور دي ازاي. ماشي كده بس.